بون السلام عليكم اخوان الاخوات، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتكم اجيو استافدوا، قناه المعلومه البناءه، دائما في اطار نشر المعلومه ومساعده الاخرين. نسال الله السلامه والعافيه ومغفره الذنوب ان شاء الله الرحمن الرحيم، وان يرفع عنا الله هذا البلاء وهذا الوباء، وان تعود الحياه الى عادتها والمياه الى مجاريها. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جيتكم بموضوع جديد، وموضوع اللي كيتحدثوا عليه يعني بزاف ديال الناس سولوني عليه وكيبحثوا عليه، الا وهو انشاء الشركه، وهذه المره في اسبانيا. وما هي الشروط وما هي الوثائق وما هي يعني لي كونديسيون كريتير باش كوم كوا يعني tu peux exercer de la fonction ديال اكتيفيتي بروفيسيونيل سواء كوميرسيال سواء ارتيزانال يعني في الاسبان، وكيفاش تنشأ مقاولة تماك، وكيفاش يعني تسوي الوضعيه او تربح لا ريزيدونس في اسبانيا عن طريق انشاء المقاوله. اذا اولا وقبل كل شيء هو انا كنقول لكم على واحد الحاجه، الناس اللي كينتقدوا وكيقولوا علاش كتهضر على هذه المواضيع، لان هذه المواضيع باختصاص محامين الهجره او لي زافوكا دي ميغراسيون. بون كامل احتراماتي لمحامين الهجره ولي زافوكا دي ميغراسيون، بيان سور كو حنا ما غاديش نعرفوا اكثر منهم، ولكن حنا يد المساعده كما يقول لك كنخدموا مع الدراوش، يعني الناس اللي باغا تاكزرسي او بيان الناس اللي كتبغي دير هذه الاقامات سواء غير ربحيه او غير ربحيه او من الاقامات الاخرى او فيزا علاج، لان كنعاونوهم بواحد الثمن يعني اللي بالمقارنه مع المحامين الهجره هو لا يقارن، مع احتراماتي لهم. يعني يقدروا الثمن اللي كنخدموا به حنايا فوا 10 ولا فوا 20 باش كيخدموا هما. بيان سور كو هما سون ليغال علينا حتى حنايا، بيان سور حتى حنايا راه عندنا لو طونتربرونور ديالنا، عندنا لي فاكتور، عندنا كلشي ليغال، عندنا قانوني. هذا الشيء ما كاينش شي حاجه ماشي قانونيه، وانما يقدروا يكونوا هما اهل العلم واهل يعني اللي يعني فايت. ولكن الناس اللي كتعاير دابا واحد اللي الناس اللي كتعاير وكتقول لك علاش كتهضر على المواضيع، كاين ناس ديال هذا الشيء. انت خويا التوريست مسدود لك، وسير خويا تسكا وتسنى التوريست حتى يتحل التوريست واجي مرحبا بك. دابا انت يا التوريست مسدود يعني كتقول لي الناس باغا التوريست، غير انت اللي باين لك باغا الناس باغا التوريست. كاين الناس اللي باغا تعالج، كاين الناس اللي باغا تمشي تقرا، كاين الناس اللي باغا دير تجمع، كاين الناس اللي باغا تنشأ شركه، كاين الناس اللي باغا دير اقامه غير ربحيه، كاين الناس اللي باغا دير ولاده. اذا حاولوا ما تخلطوش بين الاشياء. الواحد عجبو المحتوى مرحبا به يستافد، يقدر يجي واحد النهار يمشي ربي يسهل عليه واخا حرك تماك يبغي يدير مقاوله غادي يستافد من هذا الشيء. واللي ما عجبوش هذا الشيء انا ما كنبزز على شي واحد باش يعني يتفرج هذا الشيء، وبيان يعني باش يتفرج ويبقى يعاير بلا ما تفرج، بلا يعني ما يحتاجش كاع دير ديك الكومونتير، ما يحتاجش دير الكومونتير كاع. هذا من جهه، ومع احتراماتي لجميع المتابعين والمتابعات. الا وهو انشاء الشركه في اسبانيا. بون انشاء الشركه في اسبانيا هو كيختلف على فرنسا وكيختلف على البرتغال وكيختلف على البلدان الاخرين. بون هما حدايا انا لي بياس ديال يعني لي جوستيفيكاتيف، يعني ديال لي بياس فورني بوغ يعني غاني باش تدفع الفيزا من هنا، لان ما يمكنش تمشي تما فيزا شنغن او قصيره المدى وتبقى تما وتنشأ شركه وتقول نبقى تما. لا، هذه راه ما كايناش، وديما كنقولها ما كاينش شي فيزا سي كتحول لفيزا دي، الا من هنا غتطلب الفيزا دي ديالك وتمشي لتما. دوك الشهرين اللي كيجيو مورا الفيزا تما غتطلب الفيزا، يعني باش يكونفيرميو لك ديك الفيزا دي ويعطيوك لا كارت سيجور ديالك ديال السالاري، وبيان هذيك بالنسبه للعمال، وبيان اكتيفيتي بروفيسيونيل نون سالاري. بون نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. بون بالنسبه للوثائق راه بحال الوثائق العاديه ديال في اي فيزا دي، غا هو باش تبريباري لو دوسي من هنا هو شويه صعيب، لان خصك لي جوستيفيكاتيف ولي بخيف، واللي كما كنقول لكم هو ليتود ديال المارشي باغ ان كونطابل سيرتيفي تما، او بيان كتسمى البيزنس بلان. ضروري خصك دير لهم ليتود ديال المارشي بوندون ديك 3 ولا بوندون ديك 5 وخصك تبين لهم انك غادي تربحهم، لان هذا هو الشيء المهم. وهذا الشيء علاش لا غيزون كاع باش غادي يديروا لك هما باش تكري لونتربريز ديالك تما في اوروبا. بون هذا من جهه. حاجه ثانيه هو داك ليتود ديال المارشي خصك باغمي لي بروف ما خصكش دير دي بريستاسيون سيرفيس، يعني ما خصكش دير لهم يعني انك غتخدم الناس باغ بريستاسيون، لا هذه ما كيقبلوهاش.
وكيرفضوا عليها وما كيشجعوكش عليها. الوغ خصك دير لهم، خصو يكون دي ريكروتمون، خصو يكونوا دي سالاري، خصهم يكونوا دي سالاري باش كوم كوا انت تخدم لهم الناس، وباش انت غادي ديك لي سالاري غتخلص عليهم لي زامبو اكسيتيرا. الوغ غتنمي لهم الاقتصاد ديالهم. وحاجه مهمه في هذه القضيه، هاد لي بياس اللي غادي يقراوهم غادي يبان له هذا الشيء فاسيل. بيان سور حسن السيره والكازي جوريديك داكشي يعني غادي ضروري سيرتيفيكا ميديكال، يعني داكشي الاخر ساهل في الباسبور ماشي مشكله. ولكن الحاجه المهمه واللي ما عارفينهاش الناس واللي ما مذكوراش هنايا في الوثائق الرسميه هنايا ديال الفيزا الدين من هنا بالمغرب، انه ملي كتمشي تكري لا سوسيتي تما هما كيوبليجيو عليك كتريكريتي واحد سالاري او موان ان سالاري، وخصك تبقى تخلصو لمده 6 شهور ولا عام. وحريره كيفاش هاد القضيه؟ هاد القضيه هي ان ملي غتمشي تكري لونتربريز تما وغادي دير لا كرياسيون وغادي دير دوميسياليزاسيون تحل لو كونت بانكير اكسيتيرا، يعني تجيك لو ستاتيو يجيك لو كابيس ديالك يجيك المسائل كامله. خص هادشي علاش قلت لكم ماشي بحال البرتغال ماشي بحال فرنسا، هذاك لو سالاري خصك تخلصو لمده 6 شهور. بغيتي تفهم انت شي واحد داك الشيء راه كيكونوا يعني كيكونوا دي تخيك راه كتجي هنا يعني كنشوفوا كيفاش نديروا نخرجوها. المهم هو خصو السالير يدوز له بلا سوسيتي يدوز ليه لمده 6 شهور ولا لمده عام، عاد تقدر دوموندي او بيان سور خصك دير ان بيلون بوزيتيف. انا ماشي كنفشلكم، وانما لا سوسيتي خصها تخدم، خصها دير ان بيلون بوزيتيف بوندون ديك 6 موا ولا بوندون داك لون اني، خصها دير ان بيلون بوزيتيف وباش تدفع يعني باش كوم كوا يعني تحصل على يجدوا لك بطاقه الاقامه ويعطيوك ديال 5 سنين، وبيان حساب كل مره شنو كيديروا. وبيان سور الحاجه المهمه في هذا الشيء كامل هو الفلوس. ضروري خص يكون عندك الفلوس. كيفاش كتشوفوا الفلوس ديال هذه؟ كديروا نتوما شحال لي فخي ديال لا كرياسيون، شحال لي فخي ديال الكونطابل. بيان سور حنا راه ملي كتجيو دوزو معنا الاستشاره هنايا عندنا جوج سافدو، راه الناس كيدوزو عندنا كل نهار ولله الحمد، راه كيشوفوا يعني الحرفيه كيفاش كنتريتيو معاهم داك الشيء حتى كيتقنعوا. بيان سور راه غادي كاين دي فخي ديال لا كرياسيون تما ماشي بزاف. حنا راه كنوريكم دي كابيني اللي كيمينيميزيو عليكم. كاين لا كونطابل لو كونطابل ولا كونطابيليتي باش كدير لكم هادشي لو بيزنس بلان اكسيتيرا باش يتريتي معاكم. وكاين ديال بيان سور ديال لو سالاري وداك الشيء، يعني كاين بزاف ديال الحوايج اللي خصكم ديروهم في البيزنس بلان ديالكم بيان في ليتود ديال المارشي باش كوم كوا تقدروا يعني تكونوا من هنا غاديين على فكره شحال غادي تخسروا. الوغ اوسي كو لو سميك خصكم توشيو بوندون ديك لاني، خصكم ديكلاريو لو بيلون بوزيتيف. كيفاش هاد لو بيلون بوزيتيف؟ خصكم توشيو السميك او موان السميك. الوغ الا السميك تما داير 700 اورو ولا 800 اورو ولا 600، المهم ما بين 600 و 700 اورو، يعني ضربوا 700 فوا 12 وزيدوا لها الماء والضوء والكرا والمسائل لي شارج كاملين، يعني خص تكون عندك المينيموم باش 16 مليون، يعني باش كوم كوا تي بو اكزيرسي واحد الميتي يعني اونور. بيان سور كو هذا راسي لو مينيموم، وراه باقي بزاف ما يتقال. يعني كاين دي بياس ماشي المهم لي بياس هما هادو حدايا، ولكن بيان سور كو لي ديبلوم والمسائل الا كانوا دي جيستيفيكاتيف، ومن الاحسن واحد الثغره هي الا كانت عندك شركه هنا في المغرب وكنتي تاكزيرسي واحد الميتي، سي ميو كو تحل شركه من جديد تما، يعني تحل اون فيليال سي ميو كو سي فاسيل على تكري وتبدا من جديد باش تحل اون سوسيتي تما. اذا كنتم ما بغي صعب عليا نذكر لكم الوثائق كاملين ونحلوهم، ما يمكنش غادي نفوتوا الفيديو فيه 10 دقائق. اذا هذه مرحبا بكم عندنا الاستشارات القانونيه في انشاء الشركات والاقامات الربحيه وغيرها من الربحيه، فيزا علاج وغيرها من الفيزات يعني الاخرين. مرحبا بكم عندنا في المقر ديالنا الجديد هنا بن سليمان شارع مولاي يوسف زقت 141 نمره 141 زقت مولاي يوسف اون فاس السيده ديال ابتسام. كنشكركم بزاف على المتابعه، عطيونا اللايكات ديالكم، عطيونا اللايكات وبارطاجيو معنا الفيديو، وتبارك الله على المنتقدين. حاولوا تنتقدوا بلا ما تعايروا، ناقشوا معنا افكار. اللي عنده شي فكره مرحبا به، اللي بغى يفيدنا مرحبا به. هذا الشيء راه كنديروه اللي تعم الفائده لينا وليكم. كنشكركم بزاف، شاركوا معنا وبارطاجيو معنا. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.